تعالوا يا شباب، اليوم بدنا نسوي كعك. أنا من ذكرياتي لما كنا صغار بالمدرسة، طبعا المدرسة كان فيها من الروضة للتوجيهي، والكل كان يروح على المقصف. عمو بدي كعك، عمو بدي كعك وبيبسي، كعك وعصير. ويجيك ولد صغير من تحت، عمه وبده يحاول ينكش هيك، يا حرام ياخده، ترفعه هيك، بترفعه انت لانك تكون بالتوجيهي، بترفعه بتخليه يشتري اللي بده اياه من المقصف. يعني اشياء بتضحك، بس هو الكعك كان هو مركز كل اكلنا هناك. بتشتري كعك مع شيبس، كعك مع عصير، كعك مع الكولا، اي شيء بدك اياه. نبلش اول اشي بمية فاترة مع العسل. هلا مرتي بلشت مش بس تاخذ دكتوراه في الجلوتين والخبز والشغلات، بس تجرب حتى تعمل ريسيرش، بحث. بدال السكر العادي حتى سكر صحي، بدال السكر الصحي هلا عم تعمل العسل. واستعملته مع الخميرة، وعجبنا كتير النتائج صراحة. أكتر إشي لهلا، فشكله رح نعتمده. هلا طبعا العسل ممكن يكون صعب الواحد يجيبه، بس إذا تقدر تجيب العسل رح يكون أحسن إشي للخميرة من البحوث الجديدة اللي رح نعمل عليها إحنا نشر أو حق نشر، بنشوف. فهلا بنحركها هون مع الخميرة. طبعا ليش ما استعملنا الخلاط السحري ما بنعرف، بس مش مشكلة. هلا رح تتركها لحتى تبلش تشوف ايش فقاعات بيطلعوا من الخميرة، رح تكون كتير مكيفة. بنحط الطحين، 4.5 كواب من الطحين، وزيد عليه 3 معالق كبيرة من السكر الصحي. هلا الطحين حاول يكون فيه البروتين عالي. حتى زمان الحجات كانوا يستعملوا يحكوا بدهم طحين قوي، قصدهم الطحين يعني رايح على الجيم، عرفتوا فيه عضلات، اللي هو البروتين. بدنا نحط ملح وبيكنج باودر، وهنا معلقة صغيرة من محلب. هذا اختياري، بس احنا حسينا انه هذا راح كتير يجيب طعمة الكعك اللي كنت تجيبها وانت بالمدرسة. هاي شايفين كل الفقاعات اللي طلعت من الخميرة؟ هلا بننزلها هون، بنعرف انها جهزت انها تشتغل. ونزيد عليها 3 معالق كبيرة من زيت الزيتون. شوف ما احلاه، شوف لونه، شوف لون زيت الزيتون. هذا جبناه من فلسطين، وعن جد يعني له طعمة خرافية ونكهة مختلفة، وبالكعك راح تعجبكم. نحطه بهالخلاط او بتخلطها بايدك، ما في مشكلة. انتوا بتلاحظوا كل مرة احنا بنستعمل الخلاط معناته انا مش بالبيت، فيعني طلعت لاشوف مشوار لشغلة تانية. هلا لما تروح تشتري انت كعك وشغلات من المحلات، بحطوا فيه محسنات كيماوية صناعية، ما بدنا اياها. احنا هون نعمل محسن طبيعي، اللي هو مية مع خل ابيض، اللي هو يعني شكل حمضي. الخميرة بتحب الحموضة، هاي رح نزيدها عليها، ورح تساعدنا انها تسوي الكعك قوامه وطعمه وشكله وكل اشي اقرب للي بتشوفوه بالمحلات، بدون ما نحط فيه الكيماويات اللي يمكن ما تكونش كويسة للصحة او مضرة للصحة. فعم نحاول يعني نعمل نفس الشيء، بس بطريقة صحية ومفيدة إلكم وإلنا. فهلأ هون بنضلنا نخلط فيه لحتى تشوفوا العجينة مسكت كل إشي. القوام تبعها ممتاز، عم بتشكل الجلوتين زي ما اتفقنا، إنه الجلوتين هو اللي بيحافظ على قوام الخبز أو المعجنات. وبعطيك، هيو شايفين بتمط فيه، بنمط. لو ما كان الجلوتين كويس بتلاقي إنه العجينة عم تتفتفت معك. هاي قمناها. هلأ بوعاء تاني نحط لنا شوية زيت مشان ما يلزق. وطبعا نحطه على الطرف مش بس تحت. تشكيل كتير خفيف، بس هيك بتربط وبتطوي الأطراف للنص. هاي شايفين كيف بتحط إصبعك برجع شكله الأصلي زي ما كان. رح نتركها ترتاح لفترة لحتى تشوفوا حجمها بدوبل. شوف كيف فاقعات فاقعات.
وشايفين كيف القوام تبعها اختلف صار. نطلعها منها ونبلش نشكل فيها كمان مرة. نفس المبدأ، ناخذ الأطراف ومنطويهم للنص، وبعدين نحطها. شوف ما أحلاها، يا سلام، تعجبكم. هلأ هون نقطعها. راح نسوي احنا 6 كعكات، مش جد كعكات، 6 كعكات. كل وحدة نرد بنمسك وبنطويها على بعضها بالنص. هي هاي أسهل طريقة إنك تبلش تشكل الشكل الدائري. بعدين زي تتذكروا بصف الثاني والثالث لما كنا نلعب بالمعجونة، هاي هون بتحرك الطابة لحتى تصير كروية قد ما بتقدر بهاي الحالة، وبتحط لها على الصينية. هلا لسه ما خلصناش، مش تفكروا هذا الكعك هيك هو، بدنا نشكله. بدنا نعمل اشكال الكعك. في طبعا اشكال كعك كتير كبيرة، وبتتركها هلا هون ترتاح، وبتجيب قماش جديدة لانه القماش القديمة ما زبطت. وبوعاءين تانيين راح نضيف مية على اليمين، واذا عندك قدرة تجيب مية زمزم ممتاز، ومعلقتين من السكر الصحي للطعم، ونخلطها شوي شوي لحتى يدوب السكر فيها. على الشمال بدنا نجهز السمسم. هذا سمسم مش محمص، تقدر تحط محمص، احنا حبينا المش محمص بهاي الحالة. شوف كيف نفش كل واحد من هذول الكعكات. هلا مرتي بتفضل انها تعمل خزق بالنص وتمطمط الكعكة، بدال ما انك تسوي شكل طولي وتحاول تلزق الاطراف، هيك ما تبين عندك في الطرف اللي لزقته. فما بدنا هيك، بدنا اياه يكون مرتب بشكل منتظم، بتضلك تمطمط فيه. ولأنه الجلوتين ممتاز بهاي الحالة، ما عم بتقطع، واشتغل شوي شوي، يعني ما فيش داعي تمطه كلياته. هلا الاشكال في تقدر تشكل مدور، مطاول، في ناس شفناهم بشكل مربع، يعني بدك اياه انت تسويه. بس احنا اكثر اشي متذكره الكعك هيك، تروح بالفرصة تشتري لك كعكة، شوية عصير. طبعا هلا هون عم نحطه احنا بالمية، بعدين طوالي بنحطه ونضربه شوية مشان يلزق السمسم عليه 100%. هلا إذا حابب الطرفين تسويه بصير، إحنا رح نعمل الجهتين. في ناس بحب جهة واحدة، بس لأنه الطريقة اللي بتسويها مرتي كتير ممتازة، رح يلزق فيها السمسم، و يعني رح يعجبكم. خلينا نحكي هيك، زي ما قلت لكم إحنا هلأ بلشت تعمل الدكتوراه في المعجنات والجلوتين والخبز والشغلات اللي زيه. هاي سوينا 6، وراح نبخ عليهم شوية مية هنا قبل ما ندخلهم على الفرن. هاي شوف كيف أحلاه. ميتين درجة مئوية اللي هو 390، من 20 ل 25 دقيقة. شوف كيف بيطلع، يعني زي كأنك قاعد بمقصف أبو ركان طوالي. راح يعجبكم. بعدين بتقدر تاكله حاف زي ما هو، تقدر تفتح وتحط فيه شيبس. بحياتي ما سويتها، بس مرتي كانت تسوي هيك. بعدين تقدر تحط فيه زيت وزعتر او جبنة او عسل، يعني كل اشي بزبط. طبعا حكيت لي معلش بس تفرجينا كيف شكله بالنص، واعطتني اصغر. شوف كيف بدي اقسمها عليها. الكعكة اكبر من قطعة الخشب اللي عم بقسم عليها. بس شو بدنا نساوي يا شباب؟ احنا بنرد عليها، بنرد على مرتي الحبيبة هلا. بس حابين كمان نعرف منكم في استبيان ما نحطه تحت، نشوف ايش الاشياء اللي انتم بتحبوا تحطوها جوا الكعك او تحشوها او تاكلوها مع الكعك. بنثبت لكم اياه تحت واحكوا لنا اياه. شوف ما احلاه. شايفين هون الفقاعات وشكل العدنة من جوا،
خرافي. طبعا السمسم راح يكون، تذكر زمان كان السمسم بكل محل، بالأواعي، بالديسكات، بكل أي إشي، بس ما كانت تفرق عنا وإحنا صغار. طبعا أكلناها أنا وأخوي، طعمتنا إياها مرتي، وطعمتنا الأولاد، والأولاد كلياتهم صاروا يحكوا كيف هذول ما عنا إياهم إحنا، ليش ما ببيعونا إحنا كعك بالمدرسة كمان. وهذا برهان إنه الكعك كان أحسن إشي بهالفرصة. وصحتين يا شباب.